بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين ما شاء الله ما شاء الله. وهذا البلد الأمين ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين وعملوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما شاء الله ما شاء سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحسن الحاكمين. صدق الله